السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لاباس عليكم البنات؟ بخير، كلشي مزيان. اليوم جبت لكم صوب اكثر من رائع غير ب 9 دراهم كما كتشوفوا معنا. كاينه هاد البيستكليت كما كنقولها بيكارا ب 9 دراهم. كاينه في الالوان مختلفين كما كتشوفوا. الشكل ديالها زوين، ديروها دوكا في الكوزينه ولا في اي بلاصه. في البيت الكلاصيسه قلت لك الزوينه دائما تاكلوا فيه، يعني يمكن لكم ديروها في اي بلاصه اللي بيت الوليدات. 9 دراهم. كاين هاد الحبق حتى هو 9 دراهم. كذلك هاد بحال الشيء حتى هو 9 دراهم. كاين هاد سميتو حتى هما ب 9. هاد الصف كامل 9 ديال الدراهم. محبقات رائعين بزاف، وهاد الاثمنه راه خياليه الصراحه. ماشي هذا هو الثمن ديالهم، راه كانوا ب 13 درهم، يعني نقصوا فيهم 4 دراهم في الكياسه. وكاينين هادو ب 25 درهم، هادو انيقين زوينين، يعني تيعطيو منظر للكوزينه. وكاين هاد المذهبين هادو حتى هما زوينين بزاف، دايرين 25 درهم، وكبار منهم شويه دايرين 30 درهم. وكاين هذا تا هو عجبني بزاف، داير 20 درهم، فيه الرمله مختلفه. كاينه هنا رقيقه، متوسطه، غليظه، ساعات الدكر ديالو زوين. وكاينين هادو كاينين ب 20 درهم، الشكيلات ديالهم راقيين. وكاينين هادو داروا لهم 50 درهم، كانوا ب 70. الشكيلات حتى هما ديالهم زوينين بزاف. وهذا كاين ب 35 هذا، وهادو كاينين ب 25 درهم. كذلك هذا حتى هو ب 25 درهم، وهذا 75. شكيلات راقيين بزاف. وكاين هذا القفص هذا منهم ثلاثه، كاين الكبير والمتوسط والصغير 50 درهم. وكاين هذا كان ب 80 درهم ولا غير ب 60 درهم، وهذا 80، وهذا 65 كذلك. هذا كان 105 دراهم هذا، ولا دابا غير ب 80 درهم. وهذا ب 65 درهم. بالنسبه هذا اللي عجبني حتى هو زوين، كاين مخيلات، 6 مخيلات، كان 285 دابا ولا غير ب 200 درهم. وهذا كان 125 ولا دابا غير ب 95. وكاين هذا ب 35 درهم، 135 درهم عوض 200 درهم. وكاين هاد الصغار، هاد الثلاثه هادو، هو واحد فيهم محلول، داير 80 درهم. وهذا كان ب 300 درهم هذا، ولا دابا غير ب 250. صافي. هادو ولا ب 30 درهم، كان الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد البواط هادي هي زوينه، 15 درهم، الشكل ديالها زوين. وهادو كانوا ب5، وهاد المنظمات ديال الكوزينه كانوا ب 25 درهم، دابا غير 13 درهم. كاين جوج لوينات كما تشوفوا. وكاين هاد الغرف صراحه انا خديتو كنعجن به، كندير فيه الماء سخون وتنعجن به، وديروا فيه اي حاجه، ولا ديروا فيه الشبكه والتيد باش تغسلوا الماء، يعني نتوما، ولا ديروا الحمام. ثلاثه الاختيارات 10 ديال الدراهم، فيهم نظرات مختلفين. وكاين هاد السطوله ديال الحلوى 13 درهم. وكاينين هاد الليمون ديال السيليكون اللي داروا ليهم 10 ديال الدراهم. غير هذا لما نطيتو فيه غير الرز مع شويه الشلاضه والخيار، كيجي الشكل ديالو رائع. كاين هذا المنظر هذا، كاين فيه الوان مختلفه. وكاين كذلك على هذا الشكل، ديروا فيه حتى لي كلاص، كاين هذا الشكل. وكاين هذا حتى هو زوين، حلوه ديال الشكلاط ولا اي حاجه يمكن لكم ديروا. هاد الشكيلات كلهم ب 10 ديال الدراهم، السيليكون كله ب 10 ديال الدراهم. كاين كذلك هذا الشكل كما تشوفوا، الالوان مختلفه، نتوما كتاخذوا اللون اللي بغيتو. اما هادو داروا لهم 5 ديال الدراهم في اللون اللي بغيتو. كاين هذا اللون، كاين الغوز، كاين صفر بنان. وهادو 10 دراهم، كانوا ب 12 درهم، دابا غير 10 دراهم اللويدات الوان. وكاينه هذه اللي كتحطوا عليها البلانشه ديال السيليكون، 5 ديال الدراهم. البنات الا عجبكم الفيديو ديروا لايك وبارطاج باش تشوفوا البنات.
وكاين هذا ب 13 درهم، كاين في هذا اللون، وكاين في صفر بنان. انا صراحه تيعجبني بزاف هذا اللون، هذا المهريسه وكتحطوه ديكور، يمكن لكم تهرمشوا فيه داكشي اللي بغيتو. وكاينين هادو نقل على مسكين 10 دراهم بالبونجه ديالو ديال الماعن، كاين في الغوز، في البيض، في الموف، في الصفار بنان 10 دراهم. وكذلك هذه ديال الحمام حتى هي 15 درهم. هذه ديال الصابون 10 وهذه 15 درهم. وهذه حتى هي 15 درهم، كاينه في الالوان صراحه زوينين بزاف. وهادو 10 ديال الدراهم حتى هما في الالوان. وهادو داروا ليهم جوج 4 5 سميتو ب 10 ديال الدراهم، كاين في هذا اللون وفي هذا اللون. وكاين هاد البانيوات هادو 5 ديال الدراهم كما كتشوفوا في الاحمر وصراحه هاد لي ماكارون اللي عجبوني بزاف داروا ليهم غير 10 دراهم، كانوا 15 درهم. كاين في البيستاش، في الموف، في الغوز، الشكل ديالهم زوين بزاف والثمن مناسب. وهادو كانوا ب 13 درهم، هادو زوينين بزاف بزاف، كانوا ب 13 درهم، دابا داروا لهم غير 7 ديال الدراهم. 7 ديال الدراهم يعني تخزني فيهم اي حاجه، الزيتون، زبده، داكشي اللي عندك، البافو، لوز افيري، جلجلان، اللي عندك تخبيه فيهم، كينفعوا الصراحه. وكاينه هادي ب 10 ديال الدراهم، تحطوا فيها المعلقه وداكشي 10 ديال. وكاين واحد لي ماكارون غير جوج زوينين بزاف دايرين غير 9 دراهم. هانتوما كما تشوفوا ملح الكمون. وكاينين في الالوان، كاين في هذا اللون، كاين هذا اللون، هذا اللون الموف 9 ديال الدراهم. وكاينين هادو ب 13 درهم، كيكونوا 3 وكذلك 4 15 درهم، 4 ب 15 و3 ب 13 درهم. وهادو تما 3 ب 13 درهم. وكاينين هادو داروا لهم غير 10 دراهم، هادي باش كنحلو اما ديال الزهر، هادي باش كنقيو 10 ديال الدراهم، 10 ديال الدراهم. وهادو كانوا ب 20 درهم هاد لي بواط هادو، يمكن لكم ديروا فيهم قطن ولا ديروا فيهم داكشي ديالكم اللي بغيتو، زعما نتوما كتختاروا اش ديروا فيهم. كانوا ب 20 درهم ولا غير ب 13 درهم. وهاد البواطات ديال البسكوي ب 25 درهم. شحال هادي؟ 15 درهم البنات، كانت ب 25، دابا داروا ليها غير 15، كاينه في المارون وكاينه في كراميل. وهادو داروا لهم غير 18 درهم. هاد السوبيرات هادو كيدخلوا الميكرو اوند وكونجيلاتور كذلك. وهاد البواطات هادو 10 ديال الدراهم. وكاين هاد السوبيرات حتى هما زوينين بزاف، حتى هما تيدخلوا ب 27 درهم. وكاينين هادو ديال الخبز داروا لهم غير 10 ديال الدراهم كما تشوفوا، الشكل ديالهم عجيب وزوين ومنظم. 10 دراهم ثمن مناسب لجميع الفئات. وهذه بالشبيكه ديالها كدير 13 درهم، هما الالوان ديالها مختلفين. وكاينين هادو، كاينه هاد الكبيره كدير 30 درهم، وهذيك 20 درهم، والصغيره ديالها. وبالنسبه لهذه 10 دراهم، 5 دراهم، واللون المتوسط شحال؟ 7 دراهم. يعني نتوما كتحكموا في اللون اللي بغيتو. وعجبوني واحد السوبيرات حتى هما زوينين ديال الشلاضه، هما هادو. المهم بالمعلقه ديالها هي هادي، جوج معلقه فورشيطه. شحال الثمن ديالها؟ 15 درهم البنات. نتوما كتختاروا الشكل واللون اللي عجبكم. وبالنسبه لهادو 15 درهم، كيجيو على الشكل، كديروا فيهم الزبيب، الحماص، اللوز. 15 درهم. وهاد المنظمات كاين هاد الكبار ب 10 دراهم، وهادوك الصغار ب 5 ديال الدراهم. وكاين هاد الكاس ديال العبار حتى هو في الالوان داير 20 درهم. وكاينين هادو ديال الثلج، الثمن ديالهم 13 درهم، يعني كتعمريهم بالماء وديرهم في مجمد، ولا ديال السيليكون تقدر تخدميهم حتى في الشكلاط. 13 درهم. وكاين هاد الشبيكات حتى هما زوينين منظمين فنيونين
10 ديال الدراهم. وكاينه هاد الشبكه هادي، يا اما تخدميها شبكه ديال الحمام يا اما تشريها لبنتك تلعب فيها دير فيها اللعب ديالها. هادشي اللي كاين البنات، كدير الثمن ديالها 13 درهم. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك وبارطاج باش الفيديو يتشاف. وكاينين هادو ب7 ديال الدراهم، هانتوما فيهم الالوان منظمين، وهذا خاصكم تعرفوا بانه بلاستيك صحي يعني مزيان، كاين في الالوان اللي بغيتو 7 ديال الدراهم. هاد لي بواط هادو الغطا ديالهم ديال السيليكون، كاينين في الاشكال 15 درهم. وكاين هادي غير ب 100 درهم، داروا لها الصوت 100 درهم، وهذه داروا لها الصوت كذلك 150 درهم. هذه 110 دراهم، وهذه 200 درهم، وهذا 1 3 150 درهم. وكاين هادو ديال البانيني تا هما داروا فيهم الصوت، كاينه الصغيره هادو راه ماركه ممتازه 130 درهم. هذه 200 درهم، هذه 200 درهم، وهذا الفران الصغيور داير ب 100 درهم. صراحه هذا عملي بزاف، انا عندي مجرباه عن تجربه. وهادو تما داروا لهم بروموسيون ديال انوكس 170 درهم، كاين في هذا اللون وكاين في هذا اللون وكاين في الموف حتى هو زوين 170 درهم. وكاينين هادو تما زوينين بزاف دايرين 165 درهم. وكذلك داروا بروموسيون في هاد البرامي هادو 10 يطرو 240 درهم، و8 يطرو 220 درهم، و6 يطرو 200 درهم. الشكل ديالهم زوين انيق ممتاز ورائع. وكاين هذه صغيره غير ب 180 درهم. وبالنسبه للبريردات حتى هما صنع تركي، هذا 90، هذا 105 دراهم، وكذلك هذا 110 دراهم، هذا 120 درهم، وهذا 105 دراهم ديال القهوه، هذا 80، الاخر 55، هذا 75، وهذا 210 دراهم. وكاينين هادو تما زوينين، كتكون من الكبيره للصغيره بحال دابا غادي نوريكم بحال هكا ولا بلاش. المهم غندير هادي حدا هادي حدا هادي. كاينه الكبيره داروا لها 13 درهم، هادي 10، وهادي 7 دراهم. نتوما كتختاروا الالوان اللي بغيتو وكتختاروا تحطوهم دير فيهم اتاي سكر زنجلان العدس كلشي. هادو حتى هما 13 درهم. وكاينين هاد البواطات داروا ليهم 5 ديال الدراهم كما كتشوفوا حتى هما يا عمليين، تقدروا دير فيهم اي حاجه. غير بعض المرات كتشد لك واحد شويه الزنجلان ولا شويه ديال الزبيده ولا شي حاجه كتستعمليهم كينفعوك. دايرين 5 دراهم اللون اللي بغيتو. هادو بحال اللي عندي في الكوزينه، عندي الكبيره والصغيره والمعينه. هادي 8 دراهم، وهادي 13 درهم، وهادي 10 ديال الدراهم. انيقين زوينين ممتازين كينفعوا. وكاينين هادو ديال السكر في الالوان 10 ديال الدراهم ديال الزاج، والغدا بلاستيك. وكاينين هادو ديال الزاج 15 18، هاد الصغيره 15 وهذه الكبر منها 18. وبالنسبه للشوايات كلهم 15 درهم انوكس، راه معروف الثمن ديالهم 35 30، دابا داروا ليهم غير 15 درهم. خدي وحده وخزنها لي الكبير الجاي ان شاء الله. كاين هادو ديال البيض، يعني بقيتي تهزي البيضه بايديك ديريها في هذيك الاله، كان هنا 5 ديال الدراهم. وكاين هاد العجانات هادو في الالوان 13 درهم. هاد البلاطو تا هو زوين انيق 15 درهم، كديري فيه الديسير والخضره اللي كان 15 درهم. وكاين هذا ديال الكيك، يعني غتحلوه كي تكون الرجل من تحت انيق حتى هو وزوين، داير 20 درهم. وبالنسبه لهاد القريعات هادو تما زوينين، العصير والماء هادو زوينين صراحه عمليين 15 درهم. هادي ديال الخبز ولا الكرواسطه ولا الكيك ولا اللي كان، هادي دايره 50 درهم. وبالنسبه لهادو دايرين 100 درهم. كاينين جوج الوان كما كتشوفوا، فراشط معالق ماس، وهذا الشيء اللي كاينين حتى هاد الشكيلات كذلك. هاد الشيء حتى هادي ديال البيض داك الشيء داير 10 دراهم. وهذا كما كتشوفوا هو هذا البريق هذا ديال 50 درهم، الكبير ديالو 60 درهم. وكاينين هادو حتى انا صراحه خديتهم شي 4 شهور دابا 5 شهور، دايرين 3 دراهم. كديروا فيهم لي كلاص لي فلون كلشي 3 دراهم. كاينين شكيلات مختلفين، هادو حتى هما 3 ديال الدراهم، هادو 3 دراهم. كلشي هاد الصف هذا داير 3 ديال الدراهم. واخا ديروا فيهم غير زريعه كاوكاو، اي حاجه بغيتو تاكلوها يمكن لكم ديروها فيها. وكاين هذا ديال اللبن ولا الحليب، احسن اللبن نهار الجمعه ب 13 درهم. كاين في جوج الوان، وهادو كيستحملوا السخونيه مزيان. هادو دايرين 13 درهم. كاين جوج الوان، هذا اللون وهذا اللون. وبالنسبه لهاد الجبابن هادو الثمن ديالهم
خمسة ديال الدراهم كيما فيهم اللوينات. وهادو كلهم اللي هنايا 5 ديال الدراهم. عزلي اللي بغيتي. هذه حتى هي ديال الملحه 5 دراهم، 10 دراهم. هذه 10 ديال الدراهم، وهذه 10 دراهم، وهذه 5 دراهم، 5 دراهم، وهذه 10 دراهم. فيها جوج ديال الالوان، ديروا فيها الزيت، ديروا فيها الخل، ديروا فيها اللي بغيتو. وكاينين هاد القطبان هادو ديال الشوا كيديروا 5 ديال الدراهم. وكاينين هادو حتى هما 5 ديال الدراهم، كانوا ب 23 درهم كما تشوفوا، ولاو غير ب 5 ديال الدراهم. وهاد القريعات هادو كما تشوفوا انيقين زوينين محترمين 15 درهم. كما قلت لكم هادو 5 دراهم الوحده، كبار 13 درهم. وهادو الثمن ديالهم 10 ديال الدراهم. وهذه ديال العطريه كما تشوفوا بابي ابسوربون ديالها دايره 50 درهم. وكاينين هاد الشبيكات هادو 4 ب 13 درهم، كاين جوج الوان كما تشوفوا. وكاينين هذه ديال الصباط داروا ليها غير 6 ديال الدراهم. كاينه هذه 9 دراهم الثانيه، هذه ديال 6 دراهم. وكاينه هذه كدير 3 ديال الدراهم. هذه كما كتشوفوا انيقه فيها 4 الوجوه، دايره 25 درهم. هذه ديال الطابع ديال الحلوى دايره 5 ديال الدراهم. وهذا موس فيه مشكل فيه 1 2 3 4 تشكيلات، داير 5 ديال الدراهم. عفوا هذا داير 10 ديال الدراهم ماشي 5 ديال الدراهم. وكاينه هذه ديال المكياج القلم العكار داكشي داير 10 دراهم، كانت ب 20 درهم. كاينين هاد الكراسه في الالوان دايرين 10 دراهم، تحطوا فوقهم بورطابل ولا تحطوا عليهم اي حاجه سوارش ولا اللي كان. وكاينه هذه ب 5 ديال الدراهم، هذه دايره 16 درهم، وهذه 13 درهم، وهذه 10 ديال الدراهم، وهذه 8 ديال الدراهم. كومبلي ديال الحمام داير 28 درهم. كما قلت لكم هادو سميتو 3 3 3، هذه كذلك 3، هاد الطوابع 3، هادو 5 10 5 دراهم، 5 دراهم. هادو 6 دراهم، 6 ديال الدراهم. ايوا وهادو 5. هاد الكاس ديال الماء الوليدات كاين جوج شكيلات 5، كاين في الموف وكاين في هاد اللون 5. هادو ديال الدواء حتى هي 5. ديال الحامض بشحال؟ 8. هادي ديال الاناناس 8 دراهم. اهم حاجه هو هاد البلاطو داير 10 ديال الدراهم، لا غلا على مسكين. وكاينه هادي 20 درهم. وهادو ديال الصابونه دايرين 7 ديال الدراهم. وكاين هاد الانصومبل هذا داير 20 درهم. كاينين هاد الكرادات في الالوان دايرين 5 ديال الدراهم. كاين الصفر، كاين الشيبي، الغوز، نتوما اللون اللي بغيتو داير غير 5 ديال الدراهم. وكاين هاد الكرادات فنيونين ب 15 درهم كما تشوفوا. هاهي كاع فرحانه براسها. وهادو ب 10 ديال الدراهم فيهم الالوان كما تشوفوا، الموف، الشيبي، الخضر، الغوز. وهادو ديال بيبال كانوا ب 120 درهم، داير لهم غير 90. وهادو 70 درهم، الصغار ديالهم 70 درهم. كاين هذا ديال القليه كبير ب 13 درهم، وهذا الصغير هذا غير 10 ديال الدراهم. وكاينين هادو ب 13 درهم، والصغيره ديالهم 3 ديال الدراهم، والكبيره ديالهم 5 ديال الدراهم. 13 5 3. وكاين هذا البلاطو داير 15 درهم، زعما الجوده ديالو زوينه 15 درهم. هانتوما هادو دايرين 13 درهم تقدروا فيهم. وهذه دايره 10 دراهم منها جبانيه منها صفايه. وكما قلت لكم هذه شحال قلنا هذه 13 درهم كما قلت لكم الثمن ديالها زوين. وكاين هذه شبيكه ديال الحمام ديال الثمن ديالها 10 ديال الدراهم. كاينه هذه دايره 10 دراهم. كما شفتوا هذه ديال الماكله ديال الدراري ديال الضوء دايره 75 درهم فيها جوج الوان. كاينه هذه كذلك، هذه شويه انيقه دايره 155 درهم. وكاينه في هذا اللون حتى هي 155 درهم. وكاينين هذو ديال العصير للوليدات 13 درهم. وهذو كيشدوا السخونيه والبروديه دايرين 100 درهم بمناسبه الدخول المدرسي. وهذه دايره 100 درهم في الغوز، وهذه البنيتات. وكاينه هذه طويله دايره 15 درهم. كاين هاد جوج بلاطوات، هذا 15 الصغير ديالو 15 والكبير 25 درهم. كاين هادو نقدروا نعجنوا فيهم، نصاوبوا فيهم الكيك، نخلطوا فيهم صابلي، دايرين 15 درهم. عمليين بزاف، ديما كتشوفوهم عندي في القناه نخلط فيهم الحلوى، زوينين الصراحه. كانوا 25 دابا داروا لهم غير 15. هذا واحد البلاطو شفاف داير 15 درهم. وصافي هادشي اللي كاين. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشجعونا بلايك وبارطاج. ولكم جزيل الشكر ومع السلامه، نهاركم مبروك.